عليكم ورحمة الله. هذه الحلقة الثانية من مذكرات الجنرال نزار، المذكرات الأولى اللي نشرها في 99 في دار النشر الشهاب في باتنا، وكان بعد خرج واحد اخرين باش يمسح هادو، ولكن كاين هادو اللي يكشفوا الماضي تاعو. درك كاين ناس يقول لك يا ولدي ما كان لا نهضروا حنايا برك، هذا ما خلاص terminé وهذا تاريخ هذا ماضي. خويا العزيز، ما تقدرش تبني مستقبل لما تعرفش الماضي ديالك. اذا ما تعرفش الماضي ديالك والمعطيات اللي فيه من ايجابيات وسلبيات باش تقدر تشق طريقك للمستقبل، ما تقدرش تبنيه. هذه الاولى. الثانية، باش تعرف، لأنه كان ناس يقول لك حزب فرنسا حزب فرنسا، ويجي الوطنيين الناس اللي هي يضربوا كذا، يقول لك هذوك هما حزب فرنسا، هذوك حركة وهذوك كذا، ومنا يولي ولاد الخماسه تاع نزار يعودوا يقولوا لنا علينا حنا كنا انتم حركة. شوف الاخر، شوف فين وصلت يعني الاخر الوقاحة. ما عليه، حنا كي نقولوا لهم بالبيان. Alors وصلنا في الحلقة الاولى، شفنا وين كان يتكلم، كان في القليعه يقول باللي plus في صفحة 26 هذه: plus nous avancions dans les études, plus nous prenions conscience de ce qui se passait autour de nous. Cette prise de conscience s'est affinée au déclenchement de la révolution de novembre 54. يعني يقول باللي قد ما تقدمنا قد ما قدمنا وحنا نشوفوا ندركوا باللي الوضع ماهوش مليح، يعني حتى لحقت الى اندلاع ثورة نوفمبر 54. Alors يقول je n'étais pas en âge de m'intéresser au mouvement national. هذه في الصفحة 26 الفقرة الثانية. Je n'étais pas en âge de m'intéresser au mouvement national ni de comprendre ce qui se passait dans le monde des grands. نعطيك خبر شحال في عمره، كان عنده 10 سنين 12 سنة. هنا كان عنده أقل شيء 17 سنة، كان عنده 17 سنة في 54، كان عنده 17 سنة، مولود في 37، احنا عندنا في 54، ما عليك يعني مخيطة 17 سنة، انت ماكش فايق ماكش واعي. ومن بعد درك هو يتكلم لنا على صحابه كان عندهم 15 سنة طلعوا للجبل، ناس تغل طلعوا للجبل على 15 سنة. لمين زروال من المنطقة تاعو طلع للجبل على 15 سنة 16 سنة 16 سنة، لأن هذاك ما كانش في l'école des enfants de troupe. Alors, je n'étais pas conscient. Mais je me souviens que les habitants du village parlaient avec fierté de la révolte des Algériens à Sétif, Guelma, dans d'autres régions du pays en mai 45. Ils étaient très heureux d'apprendre la nouvelle كي سمعوا باللي طردقت يعني اندلعت الثورة. Alors, في la même page في 26 واش يقول؟ Les habitants eurent vent des massacres et apprirent que 45 000 Algériens tombèrent. يعني باش بكل ما كانش الخبر تمشي وكذا، سمعوا من بعد الناس عايشين في الدواور في الجبال، لما سمعوا باللي في 8 في 4 في 45 845 ماتوا 45 الجزائري. نعم. Donc يقول لك يحكي على الوضع اللي في السريانه وكذا، ومن بعد يتكلم يقول لك كاين 4 من السكان مناضلين في لافلان دخلوا حركة من قبل ما ينضوا في لافلان. 4 habitants du village militants du FLN s'engagèrent comme supplétifs et moins d'un mois après, profitant du manque de vigilance des soldats français, volèrent les armes des militaires et rejoignirent le maquis. شوف الرجال دخلوا comme supplétifs حركة، les supplétifs c'était الحركة، هو ما يحبش يحط حركية supplétif، le mot. utilisé par les Français ذاك الوقت. مازال محافظ على le langage تاع الاستعمار. يقول لك ولكن شهر من بعد، اقل من شهر، قابروا العسكر تاع فرنسا مدير يهربوا لهم بالسلاح مات ويطلعوا للجبل. هو هادي ما خممش فيها، ما دارهاش. درك نجو la suite. Donc يحكي على ناس اللي عرفهم، اللي لحقوا بالثورة، لحقوا بالجبل، اللي ماتوا، اللي مازالهم حيين، لكن هو والو. في الصفحة 29 يقول سنزار: En août 55، هنا ولا عنده 18 سنة، En août 55, j'étais en vacances quand je vis pour la première fois des B-29, des bombardiers quadrimoteurs, bombarder les montagnes avoisinantes. Je garde en mémoire aussi les camions chargés de Marocains des Tabous. هنا يخلط، عنده style تاع بعد يروح يدخل يتفكر المراركة وتوانسة كي داو الاستقلال راحوا دخلوا، ils ont quitté. Je garde en mémoire aussi les camions chargés de Marocains des Tabords vêtus de leur kachabia rejoindre leur pays au lendemain de l'indépendance de la Tunisie et du Maroc en 56. هاك تحكي على 55، خي style يا اخي، ما عليه، واش هو اللي كتبوا له. Bon, donc هو في 55 راح vacances لدارهم وشاف les bombardiers B-29 يقنبلوا في الجبال هاوليك. ويزيد يضيف يقول لك: je ne pourrai jamais oublier l'image de deux frères dont les corps étaient criblés de balles. C'était en août 56, la veille de l'Aïd al-Fitr. Je revenais de Strasbourg, en France, où j'avais pris mes vacances d'été. هذا عام من بعد، هنا عنده 18 سنة، d'accord، عنده 18 ans. عاود جا هدايا في 55 شاف les bombardements وكذا منا. 56 كي جا السيد واش صاب؟ قال لك ليلة العيد الصغير: Je revenais de Strasbourg, en France, où j'avais pris mes vacances d'été. Un matin, je remarquai une effervescence inhabituelle des habitants du village et vis des soldats français descendus de la montagne se désaltérer à la fontaine. Ils revenaient d'une embuscade qu'ils avaient tendue la veille. Nous retrouvâmes les corps des deux enfants cachés dans les buissons près d'une source. À la vision des douilles éparpillées, nous comprîmes alors que les soldats français avaient vidé leurs chargeurs sur deux garçonnets, l'un âgé à peine de 10 printemps et l'autre ne dépassait pas 15 ans. Les deux frères étaient partis remplir un peu d'eau pour préparer du sirop que leur père, rentré tard ce soir-là, venait d'acheter à l'occasion de la fête. Alors, المرة الأولى شاف طيارة تقنبل، قالوا له عم بعد جا يصيب زوج دراري صغار، واحد عنده 15 سنة وواحد عنده 10 سنين، ها à peine 10 printemps et l'autre ne dépasse pas 15 ans. Les corps تاعهم خرجوهم منهم بالرصاص العسكر هذوك، العسكر qui portent le même uniforme que lui، يعني يلبسوا كيما هو باش يكونوا تابعين نفس الجيش، يعني الزملاء تاعو كي تلاقاهم يقولوا: moi je suis militaire français. يجي معدي كي تكون كاش contrôle ولا يجبد كارطة تاعو militaire français. هذوك العسكر اللي قتلوا les deux jeunes، est-ce que اثر فيه هذا المشهد هذايا وقال ينالبوها في فرنسا هادي، هيا نطيش البدله ونطلع الجبل؟ درك نشوف est-ce que دارها. يقول لك: quand la guerre de libération éclata, je terminais ma dernière année à collège. قلنا كان عنده 17 سنه، كمل، ما داش الباك، ما لحقش ال terminale، حاوزوه parce que collège كان يقرا فيها sixième, cinquième, quatrième, troisième, seconde, première, terminale، 7 سنين. دخل على 12 سنه، لازم ضرب حتى ل 19 سنه، وعلى 17 حاوزوه، ما لحقنا terminale لا والو. Bon, هنا يرجع عام 55 56 عاود رجع مالي. Quand la guerre de libération éclata, je termine ma dernière année à Koléa. Nous étions à cette époque conscients de la situation, tant la politique avait investi les écoles. Bien sûr, la plupart des enseignants faisaient de la politique, mais à leur manière. À Koléa, il n'y avait qu'un seul enseignant algérien, M. Mohamed Saïd Aoudjahan, qui entretenait d'excellents rapports avec ses élèves. Alors bon, انا يحكي لنا على الشيخ هذا تاع المسيد وكذا وكامل، يقول لك المهم ال politique دخلت ل l'école. كيفاش دخلت ما على بالناش. المهم كيفاش دخلت ال politique ل l'école؟ بعد في la page 31 يجي dernier paragraphe، parce que هو ماشي عنده mauvais style يخلط ويتزلط باش يجوز هذوك الحكايات هذوك باش ما يبانوش باللي فيهم. نعم، mais بنادم يعرف يدير لك هذيك، يخلق لك paragraphe يحكي لك على 55، بعد يقول لك تفكر الطابور تاع تونس والمغاربة داخلين البلاد، من بعد يستقر في 56. تحكي لي على 55 سي محمد. ما عليه، نجو القليعه اللي دخلت فيها ال politique. Dernier paragraphe, واش يقول؟ À Koléa, dans les autres lycées et collèges, certains élèves prirent fait et cause pour l'appel du 19 mai 56. Ils durent interrompre leurs études et rejoindre les rangs de l'ALN. أيوا، في القليعة كان ليه جا l'appel du 19 mai 56. هو normalement كي نتبعوه ما بقاش في القليعة في 56، ما بقاش في القليعة في 56، mais هو يحكي، ما عليه، يقول لك كانوا يعني des élèves، certains élèves جاو مع النداء 19 ماي 56 تاع الجماعة اللي قالوا للطلبة تطلعوا للجبل. الطلبة قالوا nous ne ferons pas de meilleurs cadavres، لم نكن جثث احسن من، يعني كي تكون قاري ماكش راح تكون جثة خير من اللي ماهوش قاري، ميت ميت. كي هو من بعد طلع الجبل plus tard، شو انا تمتمي لصقها باش الناس يفهموا بلي طلع في 56. يقول au maquis je rencontrai quelques-uns de mes camarades. في الجبل نهار اللي هو بعثو de Gaulle تلاقى حد من اللي كانوا معاه، علي القاهرة ابن ناصر عبد الوهاب qui termina sa carrière comme colonel de l'AMP. Ali El-Qahira a été surnommé ainsi parce qu'il fut envoyé au Caire pour une courte période de formation. Ben Nasser Abdelwahab avait subtilisé le pistolet de son père, garde champêtre, pour rejoindre lui aussi le maquis à l'âge de 15 ans. Voilà. C'est Ben Nasser Abdelwahab. سرق باباه كابوس، باباه شامبيط، وطلع للجبل 15 سنة في عمره، هو يقولها. والشارف اللي عنده في 56 عنده 19 سنة الشارف، واش ما كرهش قلبو عليه، عن 18 عليه. انا جايين واحد اخرى، بن ناصر عبد الوهاب هذا اللي على 15 سنة طلع للجبل وما كملش في l'école تاع قليعة، لأنه النداء تاع الجبهة قال طلعوا للجبل، قال لك كمل كولونيل في l'AMP. هو كمل كولونيل باش النزار يكمل général-major ويسر la défense ويدير الحرب للشعب الجزائري وكذا. انا شفتو كيفاش قال لي التاريخ هكا لا ça nous intéresse pas. اسمع، بزاف ناس ما على بالهمش بهذا الشيء هدايا، بزاف جزائريين جالو هذا الشيء هدايا. هاوليك نزار الجزار. Alors نروحو للصفحة 32. السيد مازالو في الجيش الفرنسي. يقول لك j'avais 17 ans et demi quand je rejoignis l'école de Strasbourg pour y effectuer une année de formation. سي محمد باش formation قلنا تحاوزوه من القليعة parce que ما كملش الباك. ما عندوش terminale، ما يقدرش يدير formation d'officier. باش دير formation d'officier لازم تكون bachelier، ما كان حتى هضره، ما ديرهاش. قلت درت une formation تحماش. Je devais revenir à Koléa pour une autre année d'enseignement général qui devait s'achever par un concours. Au terme de celui-ci, je devais retourner à Strasbourg puis à Saint-Cyr pour une autre année, ce que l'on appelait à l'époque le cycle lent. Mais je ne revins pas. وش Saint-Cyr هذايا؟ هذا وش Saint-Cyr؟ بليس يا جماعة، كيفاش هذه؟ وين صرات؟ يقول لك خرج من قليعة، راك كبير، شرفت 17 سنة ونص وانت مازال لك تقرا en quatrième ولا en troisième. قولي بعثوني لستراسبور ندير une formation، ما قاش formation تاع ماش، ونعاود نرجع للقليعه نقرا، بعد ندير concours ونروح ل Saint-Cyr. Saint-Cyr لازمك تكون bachelier. ما تحكيهاش، حكيها لبيبيت، ما تجيش لينا حنايا. كي يقول لك مرة كذاب، كذاب وما يعرفش يكذب parce qu'il manque d'intelligence، مخصوص فاهمه باش يكذب مليح. حنا نتبعو فيها. لا لا، donc قال لك mais je ne revins pas. وعلاش ما رجعتش القليعه؟ ايه فهمنا اخي، جايب كلش بال détail، حتى التوانسة والمغاربة كداو الاستقلال شفيت عليهم وحكيت لنا وكذا، ودخلت هادي وحكيت لنا على الاخر ربعه يماتوا وثلاثه، وما تقولناش علاش ما رجعتش القليعه. تمتم ينقز يقول لك j'avais eu l'occasion au moment où je quittais Strasbourg de profiter de la promotion Lacoste. Lacoste voulait par cette mesure renforcer l'idée du maintien de l'Algérie sous le joug colonial et permettre à des Algériens d'accéder à des postes de responsabilité. Je fus choisi parmi ceux qui devaient, après le concours Al-Harrach, rejoindre Saint-Maixent. C'était en 56. Tout est dit là. كل شيء توضح. هو يقر على انه كان في la promotion Lacoste. La promotion Lacoste هذه، الاخوان اللي صغار، les jeunes، ما عرفوش، لا ما ندخلش. كنت انا في الجيش كي نحكيو هكذا مع المجاهدين، les anciens مجاهدين تاع العينان، كي نشوف هكذا واحد يقول لك هذاك promotion Lacoste، promotion Lacoste. واشني قال لك؟ هو يشرحها، يقول لك Lacoste voulait par cette mesure renforcer l'idée du maintien de l'Algérie sous le joug colonial. حاب لاكوست يخلي الجزائر تحت سيطرة الهيمنة الفرنسية و هنا يعطي الجزائريين فرصة باش ياخذوا مسؤوليات. مش مسؤولية خدا نزاف الفرنسي ولا مسؤولية، لأنه بهذه ال promotion Lacoste طلعوه aspirant، وعام من بعد طلعوه sous-lieutenant، قالوا روح للجزائر. في الجزائر خدا مسؤوليات، في الجزائر خدا مسؤوليات، وبقات الجزائر تحت هيمنة فرنسا كما خط لها لاكوست بموافقة من عند دوغول، لأن دوغول عطاه من بعد l'accord تاعو في 58. Voilà واش يزيد يقول لنا السيد الزار دائما في صفحة 32، يقول لنا alors que je passais quelques jours de vacances avant de rejoindre ma nouvelle école en France, des moudjahidines m'approchèrent par le truchement de mon cousin Djem'i, plus âgé que moi, tombé depuis au champ d'honneur, pour me demander de déserter les rangs de l'armée française et rallier la révolution. أيوة، جينا للمسقي درك. 55 شاف ال bombardier، 56 شاف هذاك les jeunes هذوك، ومن بعد كان vacances في هذيك شاف هذوك les deux jeunes، زوج خاوة هذوك اللي ضربوهم قتلوهم. Normalement يتأثر، même لا ما تأثرش او جاوه بني عمو، parce que les نزار ماهمش كاع حركة. Les نزار راهم فيهم طورين، فيهم الشهداء، فيهم المجاهدين، وفيهم يعني على كل، وفيهم même un نزار musicien وكذا qui a beaucoup fait pour la chanson chaouie. يعني ما يلزمش يقال les نزار، non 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 non. انا جايين قالوا جاوه جماعة مجاهدين وفيهم ولد عمو الجمعي الله يرحمه شهيد. قالوا التحق بالثورة. واش كان رد فعل سي نزار؟ نقراو. قالك j'eus pour première réaction de me confier à mon père. Il en fut très touché. Il me voyait mal monter au maquis à mon âge. شفتوا يا جماعة؟ قالك باباه تقاس، يعني dans le sens تاع بلي حاجة لا بصح يشوف يعني son âge صغير 18 سنة، على بالك سنة في الجبل، في les Aurès، ولا في même bon dans toute l'Algérie راك راجل، 18 سنة راك راجل. او كاين شوف في عائلة تاع شهداء يكبر طفل على 18 سنة يزوجوه باش هو يخلف البابات، يعود هو le chef de famille، parce que راهو ناضج، راهو ناضج. Alors باباه قال له non ما تطلعش، ارجع لفرنسا، روح روح روح. صح هو صغير d'accord، بابا قال له صغير ما طلعش. وبابا علاش ما يطلعش للجبل؟ عنده expérience في العسكر، وعلاش ما يطلعش للثورة؟ هذه ما يجاوب، ما يطرح السؤال وما يجاوب عليه. سي رحال ما طلعش للثورة، 15 سنة عند فرنسا، الميدايات كدا منا، راهو tranquille. كيفاش؟ Bon donc on reprend la lecture. يقول لك il en fut très touché, il me voyait mal monter au maquis à mon âge, d'autant ressentait-il que beaucoup de membres de ma famille avaient déjà pris les armes. Autant le sentiment de mon père était compréhensible, autant je ne tardais pas à prendre la décision de me mettre aux côtés des Moudjahidines, mais cela devait se faire loin de Siriana. الناس كانوا يطلعوا الجبل في حومتهم في قريتهم، قال له نروح نطلع الجبل بعيد على سريانة. ايه نهار هذاك روح حكم الكار ولا حكم كدا، وعلاش راجع لفرنسا؟ قليل الشيء اللي شفتو. Et puis وعلاش بعيد على السريانة؟ كانوا بكري الناس يحكموا يطلعوا الجبل في القرية تاعو، في الجهة تاعو، في المنطقة ديالو بعد directement. وعلاش؟ من جهة كان هذاك الواجب الوطني، والواجب الوطني منين يبدا؟ يبدا من العائلة تاعك، من العشيرة ديالك، من العرش ديالك، سمعت، من القرية ديالك. على خاطر الجيش الاستعماري كان يجي يتعدى على النساء، على الحرمات، كان هذا يدير. Donc الناس دافع على رواحها، دافع على شرفها، دافع على ارضها، لانه اللي هي التمسك بالارض. لا donc نقولوا لازم نروح بعيد على سريانه. Donc نشوفوا في الحلقة القادمة نشوفوا كيفاش التحق بالجيش التحرير، تكتشفوا امور كبيرة، تكتشفوا امور كبيرة. السلام عليكم.